هاي آية، كيفك حبيبي؟ شو هيدا؟ شو كيف كانت مدرسة اليوم؟ ما فينا نرجع؟ ليه يا حبيبي؟ بيت جديد ومدرسة جديدة، ما حبيتي؟ بتعرفي آية، قد إيه في اشياء هيك صعبة قطعنا فيها انا وياكي وعتلنا هم. في اوقات جدو فات على المستشفى، قد إيه عتلنا هم انا وياكي وجدو ساخن وبده يموت ما بده يموت، وقطعت. صدقيني هيدا زيت الشي هالقنية، هالاشياء هيدي اللي عم تقطع فيها بالمدرسة وزعلانة وتعبانة رح تقطع، رح ترجع تتذكري هاللحظة وتضحكي على حالك، تقولي أنا قديش كنت زعلانة وقطعت الأشياء.